السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة تعلم بنجاح. اليوم جيت لكم فيديو جديد هو عبارة عن دي زيكزارسيس كاين في المانيوال ديال سيغما كوليكسيون سيغما ديال بروميير اني كوليج اس في تي. دونك هذا بالنسبة للكايي دو ديكزارسيس، هذا بالنسبة لي لوسون، هذا فيه لي لوسون كوم لو ميليو ناتوريل، دونك فيه الدرس ديالو. وهنا غادي تلقاو لو مانيوال دو سيونس دو سيغما. دونك غتلقاو انا كنت دايره هنايا، كانت واحد التصويره ديال لي زيماج ديال لي زانيمو وفيها لي زيكزارسيس. دونك كتشوفوا فيها لي زيكزارسيس، فيها ورقه زعما دونك شوفوا كيكون دي كيسيون حنا كنجاوبوا عليهم. دونك كل درس مع التمارين ديالو. دونك اليوم غادي نخرجوا les exercices, le document 1, la mise en évidence des échanges gazeux chez l'homme. Donc, هذا بالنسبة la leçon de respiratoire. Donc, هذا هو la leçon ديال la respiratoire في كايي ديال les leçons ديال الدروس ديال هاد SVT. وهذا هو سيغما اللي كنخرجوا فيه les exercices. Donc, premier exercice, elle dit: on a un tableau et une image. Première question, à partir du tableau, comparez l'air inspiré avec l'air expiré. À partir du tableau, comparez l'air inspiré avec l'air expiré. يعني نقارنوا ما بين الشهيق ما بين الزفير، يعني الكمية يعني القياس ديال الزفير والقياس ديال الشهيق. دونك الجواب هو l'air inspiré يعني الشهيق أو الزفير riche en O2 يعني الأكسجين كيتعتبر ب O2. l'air expiré يعني اللي كندخلوه riche en CO2 كنرمزوا ليه CO2. دونك قلنا الأكسجين كنرمزوا ليه ب O2. او ديوكسيد دو كربون كنرمزوا ليه ب CO2. Donc question 2, qu'arrive-t-il à l'air pendant la respiration? الجواب هو l'air devient riche en CO2. donc هو devient riche en CO2 oxyde de carbone, pauvre en O2. donc CO2 هو oxyde الكربون، و O2 هو الأكسجين. document 2 عندنا la mise en évidence des changements gazeux de le poisson. donc في الأول درنا chez homme يعني عند الإنسان. donc question 1, comparer le taux de O2 au début à la fin de l'expression A. donc عندنا هذه هي l'expression début de l'expérience et fin de l'expérience. le taux de O2 يعني le taux ديال الأكسجين diminue à le taux de CO2 ديال oxyde de carbone. question 2, analyser et légendaire les résultats de l'expression. donc la poisson inspirait le O2. هنا le poisson inspirait le O2 يعني كتنفس الأكسجين. et expirait le CO2 يعني inspirer يعني كتدخل عندها الهواء في الجسم ديالها. expirer يعني ملي كتدخل الأكسجين وملي كتخرج أكسيد الكربون. question 3, comment se fait la respiration dans l'eau chez le poisson? chez le poisson il y a une inspiration de O2 ديال الأكسجين et expiration de CO2 ديال الأكسيد الكربون dont il fait des échanges gazeux avec l'eau.
échange gazeux avec l'eau parce que le poisson كتعيش في الماء ماشي في البر كتعيش في الماء. دونك دابا غادي نجاوبوا على هذا السؤال غادي نعمروا هذا لو ريزولطا. عندنا او دو شو. او دو شو قلنا هو او دو شو هو ماء الجير ماء الجير. دونك او ديبي دو ليكسبيريونس يعني قبل ما نبداو العمليه ديالنا يعني قبل من يعني تخرج الهواء ديالها. عندنا في الاول لو دو شو اكلير ou bien elle est limpide donc limpide. donc ماء الجير في الاول كان كلير يعني limpide يعني صافي جدا ما فيه حتى حاجه. وبعدها fin de l'expérience ولا ماء الجير او دو شو ولا تروبل يعني عكر ولا بحال موسخ. علاش قال لك pourquoi parce que le poisson est respiré حيتاش باش نعرفوا باللي مادام في الاول كان كلير وفي الاخر فان دو ليكسبيريونس يعني في اخر التجربه ولا عاكر تروبل مادام يعني لو بواسون حتى هي كتنفس. ندوزو لا باج 16. عندنا troisième document 3 mise en évidence des échanges gazeux chez les algues عند النباتات عند les végétaux. عندنا début de l'expérience يعني قبل التجربة fin de l'expérience بعد التجربة. إذا في الأول هنا شوفوا عندنا 9 ملغ par L لتر 9 ملغ على لتر. وفي الاخر ديال ليكسبيريونس ولات عندنا 5 ملغ بار لتر. يعني في الاول كانت عندنا يعني ديبي دو ليكسبيريونس قبل التجربه كانت عندنا 9 ملغ على لتر. وفي اخر التجربه منين سالنا التجربه وحققنا المطلوب منا في الاكسجين ديالها عطانا 5 ملغ بار ال يعني لا لتر. الان غادي نشوفوا نفس التجربه اللي شفنا هنايا في ديال لو بواسون غادي نشوفوها في لي فيجيتو او بيان لي زالغ. عندنا او دو شو يعني ماء الجير. او دو شو هو ماء الجير. في الاول كان عندنا لامبيد كما قلنا لامبيد كلير او بيان صافي. وفي الاخر ولا عندنا تروبل او دو شو اي تروبل يعني عاكر. Les questions, elle dit d'écrire l'expérience, mettre la légende. Donc, un oxymètre. شنو هو الأوكسيمتر؟ هو هذا اللي كنقيسو به ماذا؟ نعم الأكسجين أو التنفس. وهذا كنسميوه أوكسيمتر lié par la plante par la cloche. هاد لا كلوش هي هادي غطينا بها النباتات. علاش؟ حيت النباتات ما كتحملش الضوء. الا تسلطات للضوء ماذا كتذبل. دونك لا كلوش قلنا هي اللي كتغطي النباتات باش ما تدبلش باش ما تعرضش لحراره الشمس. كيسيون دو expliquer pourquoi l'eau de chaud trouble-t-il يعني explique يعني اشرح ou bien بين pourquoi لماذا علاش الماء ماء الجير l'eau de chaud ماء الجير trouble يعني ولا عكير توسخ. parce que la plante expire le CO2 dissout dans l'eau donc et d'où parce que la plante expire le CO2 dissout dans l'eau. donc علاش؟ لأن النباتات كتنفس يعني كتجر من عندها الأكسجين وكتطرح أو كتخرج يعني كندير يعني كان اكسبير يعني كندخل الهواء عندي في الجسم ديالي وكندير يعني كان انسبيري كنطرح اكسيد الكربون يعني كندخل الاكسجين ما كندير كنخرج اكسيد الكربون. Question 3 والاخر en quoi consiste la respiration chez les algues? En quoi consiste la respiration chez les algues? La respiration chez les algues consiste à absorber le O2 et rejette le CO2 يعني نفس العملية ما بين لو بواسون واللوم يعني كيجر الأكسجين
كي جا الاكسجين كيطرح اكسيد ثاني اكسيد الكربون. دونك دابا غادي ندوزو لباج 18. دونك عندنا هاد الخطوطه هذه عباره عن جسم انسان لاباغاي ريسبيراتوار هيومان. عندنا هذا غادي نقرب لكم شنو سميتو لو ني الانف. دوزيام عندنا هاد الخط اللي كيدوز لينا من هنا سميتو باللغه العربيه البلعوم وبلو فرونسي لو تراشي. وعندنا هنايا لو برونش الرغامه. عندنا 4 ابيول. دونك عندنا 5 برونشيول و 6 بومون دروات يعني الرئه اللي في اليسار. ديافراغم كيكون واحد الخيط كيمر من طرف الجسم ديالنا وكيتسمى لو diaphragme. Donc au revoir pour la prochaine.